Qu'est-ce qu'on va voir maintenant? On continue. On va voir les caractéristiques d'une tension alternative sinusoïdale. Même on a un générateur qui délivre une tension alternative sinusoïdale. Donc, la tension, des caractéristiques ديالها خاصين وما كاينينش عند une autre tension alternative sinusoïdale délivrée par un autre générateur. المميزات ديالها شنو هما؟ هي اولا Umax يعني باردون عندنا Umax يعني ها نتوما شنو قلنا sur l'axe des ordonnées اش كاين ياك فيرتيكالمون il y a U مي كيما كتلاحظوا هذيك لا كورب كتاخذ واحد القمه كتحبس فيها وتولي تهبط وترجع للقمه وتولي تهبط. شفتوا القمم بانوا لكم القمم. انا غنحط لا سوغي اسبيرون انها تتحرك شويه مزيان. لا سوغي راه كاينه تحركات هنا راه كتحرك هنا نو ها هي واحد القمه ما كتفوتهاش. شنو سماوها العلماء؟ Umax. كيفاش غادي نكالكوليوها؟ avec une relation سهله une petite relation. Donc la première caractéristique c'est Umax. Comment la calculer? Vous êtes d'accord? Oui. شنو غادي نشوفوا؟ غادي نبداو من l'axe des abscisses. هذا هو الزيرو ديالنا ياك هذا هو l'axe des abscisses وغادي نحسبوا شحال من ديفيزيون كاينه باش وصلنا للقمه. كومبيان؟ 3 ديفيزيون. واخا il y a 3 ديفيزيون باش وصلنا للقمه. وإلا شفنا في لو بوطون فين كيشوف لوسيلوسكوب فين غادي نشوفوا؟ واش في لا سونسيبيليتي فيرتيكال ولا لا سونسيبيليتي هوريزونتال؟ فيرتيكال. تري بيان حيت خدامين حنا فيرتيكالمون. دونك كل ديفيزيون شحال القيمه ديالها؟ 5. شنو غادي نديرو؟ لا ريلاسيون شنو هي؟ العلاقه ماشي العلاقه الحساب اللي غنديرو. دونك Umax شحال كتساوي؟ حنا بغينا Umax. شوفي واش دار Umax اما هكا ولا غير UM جوجهم صحاح. شنو قلنا؟ Umax شحال عندي ديفيزيون؟ 3 ديفيزيون. ها نتوما هكذا ياك ها الزيرو ها الديفيزيون الاولى ها الثانيه ها الثالثه ديفيزيون 1 2 3 وصلنا للماكس ياك. شاك ديفيزيون شحال القيمه ديالها؟ 5 فولت. 5 فولت. تري بيان 5 فولت الاولى الثانيه الثالثه. دونك شحال كتساوي Umax؟ 15 16 تري بيان 15 فولت. كومون اون ا في؟ اون ا في ان بيتي كالكول. واحد الرقم ظرف واحد الرقم لوكال شنو درنا؟ وي très bien 3 fois 5 درنا 3 fois 5 exactement 3 fois 5 en général شنو qu'est-ce que 3 représente منين جبناها؟ le nombre de division ياك هذا لو nombre de division فين شفنا بطريقه verticale اللي هو l'axe des ordonnées هو l'axe des y. donc غادي نعبروا عليه ب YM. Qu'est-ce que représente YM en général? العلاقة YM c'est le nombre de divisions verticalement باش كنوصلوا للقمة. M هي maximale و Y غادي نشوفوا d'une façon selon l'axe des Y. فاش ضربناها 5 وشنو كتريبريزونتي 5؟ ملي جبنا 5 شوفوا بلي sensibilité très bien verticale. وحنا لقينا العلاقه en général الاستاذه قالت لي حسبي لي quoi Umax d'une tension alternative. voilà Umax كنكتبوا هذه العلاقه اللي هي YM مضروبه فاش لا sensibilité verticale. منين غادي نجيبوا YM؟ من الشاشه. Donc, application numérique pour notre cas ديالنا. Notre cas, المثال ديالنا حنايا. Essaye de fermer la porte. UM égale غير دها شويه. YM شحال لو كا ديالنا حنا؟ 3 quoi 3 ديفيزيون. ما ننساوش الوحدات. فاش مضروبه؟ اس بي ديالنا سي كومبيان؟ رابيدمون. وي très bien. هذا اللي عطاني لو ديتاي قال لي 5 فولت. وبالعاني غادي ندير ديفيزيون هنا بالعاني غادي عاود ما ندير سلاش غندير ديفيزيون هكا باش شنو ندير افوتر افي بور سامبليفيي هذا كيدير لي بيدو هكا سامبليفيي. دونك فوالا وشنو غتبقى ليا UM ايكال 3 فوا 5 فولت وفعلا U كتحسب بالفولت. دونك درنا شي حاجه اللي صحيحه. Donc, شفتوا العلاقة هذه؟ هذه العلاقة غادي تكتبوها sur votre cahier de technique. Tu diriges la caméra vers le tableau. حنا غنحطوها من السبورة. عفوا من السبورة.
غادي تكتبوا سولمون سيت ريلاسيون. ها هي يلا U max égale اكتبوا لي U max égale YF fois SB. Ça fait? Vous faites vite s'il vous plaît parce que l'enregistrement rah خدام ou la batterie est très faible de mon portable. Donc voilà. Donc هاد العلاقة c'est important. Donc غادي نمشي je vais aller très vite ما نضيعوش الوقت. غنمشيو la tension efficace. C'est quoi une tension efficace? أنا غادي نشرح. أنا ملي كنغدي واحد الجهاز مثلا نرجع لهنا السيشوار مع كوا مع لا بريز دو كورون. حنا قلنا لا بريز دو كورون كتعطيني اون طونسيون التيرناتيف سينوزويدال. فوالا دابا ملي كنكون خدامه مون سيش جوفو سمعوا مزيان شنو كاين؟ كاينه اون طونسيون اونتر سي بون كي دايره التيرناتيف متغيره. يعني شوفوا عده ارقام كتاخذها هاد لا طونسيون وبيان سور كيمر فيه واحد التيار اللي هو اي ديالو متغيره. vous avez compris سي امبورطون. هادي سي امبورطون. نفس الشيء الا كان مصباح سمع حفصه. دونك نفس الشيء الا كان اي جهاز كيمروا فيه عده قيم ديال اي ويوجد بين مربطيه عده قيم ديال التوتر ياك من بينها زيرو حيت شفنا ايا لو زيرو اسي فداك لا طونسيون ايا لو زيرو اللي تقدر تاخذ زيرو U égale زيرو سي بوسيبل. وممكن تاخذ دي فالور نيجاتيف ياك وممكن تاخذ دي فالور بوزيتيف تقدر توصل للماكس. مي وحده اللي عندها اون افيكاسيتي في تشغيل الجهاز. سمعوا مزيان اون فالور ما بين هاد لي فالور كاملين عندها اون افيكاسيتي في تشغيل الجهاز هي اللي مسؤوله على تشغيل الجهاز. شنو غنسميوها؟ لا فالور افيكاس. هضرنا على لا طونسيون غنقولها طونسيون افيكاس. هضرنا على l'intensité غنقولوا l'intensité efficace. Vous avez compris? قلنا عندها tu fermes la porte. Tu dois fermer la porte carrément. سمعوا مزيان. Écoutez bien هنايا c'est important. Donc هاد la tension efficace هي اللي تنشيروا لها دائما في الحياة اليومية ديالنا. كنقولوا dans une installation à domicile on travaille avec U égale 220 فولت. كتسمعوا بزاف 220 فولت كتسمعوا بها في الدار. حنا خدامين ب 220 فولت. هي 220 فولت كيقصدوا بها القيمه الفعاله ديال تشغيل الاجهزه. عندها فعاليه. ما في الواقع راه كاين ما بين لو بون ديال هذا ملي كيكون خدام عده قيم ولكن وحده فيهم اللي فعاله وبالتالي هذا يخدع بقوه ما كيتحركوا داك لي طونسيون بالزربه. لاحظتوني très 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 vite كيجيبوا لنا بان اونتر سي بورن كوا 220 فولت. وصلوا لو ميساج. دونك هذا تفسير مبسط جدا جدا بور فوتر نيفو. تفاصيل غتشوفوا في لي زيتود سوبيريور. دونك انا غير باش كنبسط لكم الامور. غتقول لي وعلاش ما تطفاش ملي كيكون في الزيرو؟ لان قلنا ممكن تاخذ زيرو ملي كيكون كيتحرك داك لي ديفيرونت فالور. كاين الزيرو كاين نيجاتيف. ما علاش ما كيحبش ومصباح علاش ما كيبقاش يكلينيوتي؟ ما معنى يكلينيوتي؟ سيتادير يطفى ويشتغل. vous avez compris؟ حيت داكشي كيدوز بالزربه وكيجيب لنا بان راه عنده اون طونسيون واحده وواحده سميتها لا طونسيون افيكاس وهي اللي تيعبرها ليا شكون؟ لو فولت متر. شي لو فولت متر نورمالمون حنا غادي نجيو فيغ ليكسبيريونس تو سويت. ها هو مون فولت متر اللي لا وغادي نجيب انا غير هادي لا غالونج. عندي البريز هنايا في لاكلاس. ها هي لا غالونج ديالي. نعم لا غالونج ها هي بحال اللي عندي هنا اون بريز ياك. شنو قلنا هنايا؟ معروف ان في لانستالاسيون دوميستيك سا ديليفر اون طونسيون التيرناتيف سينوزويدال وكنسمعوا ب 220 فولت. وشنو قلت لكم هي عباره عن ماذا؟ اون طونسيون لا 220 فولت سي كوا كاس فعاله. يعني لا هي هنا لا طونسيون افيكاس سي سا. دونك من المفروض ملي غنستعمل مون فولت متر شنو خص يخرج ليا هنا في الشاشه؟ 220 فولت سي سا. ماشي غادي تبقى الشاشه كتكلينوطي ها هي عطاتني 380 عطاتني 220 موان 220 زيرو اكسيتيرا. نو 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 غتعطيني اون سول فالور. هي هذيك لا فالور افيكاس اللي كيعطيها ليا جهاز ماذا؟ واخا ها الى فاريابل. vous avez compris. donc tout انا غنطرح لكم quelques questions avant le branchement. عندي هنايا plusieurs zones rapidement هنايا
بيان سور راه غادي نختار الكوم هادشي شفناه في لاني ديرنيير بروميير اني وغنختار في لي دو بورن في اي الكوم سيتادير لا بورن نيجاتيف. دابا عندي هنا بليزيور زون، واحد لا زون فيها لا ليتر في، وحده فيها لا ليتر ا، وحده فيها اوميغا. دونك انا ملي بغيتو يخدم فولتمتر، انا بغيت نشغلو فولتمتر، هاد لو كورسور هذا ولا هاد الاندكس هذا في اين زون خصني نديه، واش حدا لا ليتر في ولا ا ولا اوميغا بالزربه في تري بيان. عاوتاني ملي كنمشي كاينين دو زون كي كونتيان في، كاينه اون زون في وحدها تساوي، وكاينه اون زون في اللي حداها اون فاغ. فين غادي نديه؟ تري بيان. علاش؟ حيت حنا اصلا غنخدمو بلا بريز دو كورون. بيان سور غادي ناخذ اكبر عيار، بيان سور لو بلو غران كاليبر اللي هو 1000 فولت، وغادي ندير عمليه ديال صافي لو برونشمون كوم سا. انا جو في برونشي هنايا بالزربه وغادي نجي حتى لعندكم صافي. فوالا هانتوما انا غنجي لعندكم تو سويت. il suffit d'appuyer ici وغادي نشوفوا لا فالور هنايا اللي غادي تخرج ليا. غنشوف هنا سي اون فالور اللي هي كبيره، لا مشيتش باردون، ما مشيتش فوالا ما حطيتوش في لا زون ديال لافاك، مشيت درتو في تساوي. فوالا هادي 700 هي اكبر عيار باش نحافظوا على الجهاز باش ما يضيعش لينا. فوالا دونك هنا نخليوه حتى شويه يرتاح يعني. دونك تقريبا سي كومبيان؟ بيان سور كاين دي فويت ايتترا. شحال كتقراو هنايا؟ 218 219 دونك تقريبا 220 فولت اون سول فالور. كاين دي بروبليم ديال هنايا لي فيل ما داخلينش مزيان هنايا صافي، عندنا ان بروبليم ديال الفيل. فوالا صافي دونك بانت ليكم هنا. غادي ناريتي هادشي. دونك غادي نزيدو شي شويه. هاد لا طونسيون هادي تو ديريج لا كاميرا سيل تو بلي باش غادي نحبسو مع وربع. فين ما وصلنا مع وربع غنحبسو. يلا دونك او افيكاس. شرحت لكم سكو ساك او افيكاس. قلنا راه كيعبرها لنا لو فولتمتر، ولكن il y a une relation entre les deux. فهمنا؟ وي. حنا الا بغينا نعرفوا اون ماكس ديالنا ديال الدار فين هو داك لا بريز دو كورون. هادي الدار عندنا اون طونسيون التيرناتيف ياك هي اللي كاركتيريزي تتميز بو ماكس ديالها. شكون هاد الذكي اعتمادا على هاد العلاقه هي كالكان كي انتيليجون يعطيني او ماكس اللي عندنا. سي كومبيان؟ شنو العلاقه غادي نديرو؟ شحال او افيكاس ديال الدار ديال لانستالاسيون دوميستيك؟ 220. عاد عبرنا هذا بعد. وي يلا ها هو جبت الكالكولاتريس، ها هو بدا. شحال غادي يلقى؟ شنو غادي دير 220 فولت فاش غضربها؟ اكزاكتومون غيضربها في 1.41. شحال تلقى تقريبا؟ Non, non, non. 310,2. Donc 310 تقريبا 310 c'est maximum تقريبا c'est le max. شفتوا شحال كبيره؟ 310 الماكس. Donc la tension maximale ديال هذه délivrée par une prise c'est 3. Donc حنا il y a une relation, vous devez écrire cette relation. كتبوا la relation qui est en rouge غادي تحتاجوها. Donc bien sûr غادي نديروا وصفه المثلث. عرفتوا وصفه المثلث؟ وي. باش نخرجوا اي افيكاس غتكتبوا لي غير هاد جوج بالحمر بالزربه سيل فو بلي. الوقت ما كيرحمش. يلا سربي. وهذاك لا باتري عندي تري تري فابل ديال مون بورتابل. Donc vous avez noté les deux relations? Oui. U max égale 1,41 multiplié par U efficace. شنو قلت دابا؟ قلت لكم غادي ديروا لها وصفه المثلث، نسيتي عليها. ايوا دابا تديريج لا كاميرا فيغ رابيدمون. يلا شوف تاع السؤال هانتي فيغ لو تابلو. شنو قلنا؟ اي ماكس اكوا ايتيغال 1,41 ملتيبلي بار او افيكاس. شي مرات راه كيديروا غير ما كيديروش اون بو اكريغ او ممكن راه افيكاس. اسمعني مزيان، tu as posé la question.
دونك تي سوي افيك موا. دونك شنو غادي نديرو المثلث ديالنا لتحت كنديرو ديما الجداء. الجداء شنو هو 1,4 و 1 افيكاس. وي الجداء هو ديما في لو با. كاس كي الغاس هنا كاسكو جو دي كاس كي مو غاس هذا هو اللي كندخلها. وي او ماكس. شنو بغيت؟ شنو قلتي لي دابا؟ بغينا او افيكاس. دونك جو لا كاش افيك لا مان. وي او افيكاس à quoi est égal او ماكس sur 1,41. C'est ça. 1,40. Vous avez compris? Oui. وانا قلت لك راه مكتوبه لي كتبوا لي دو ريلاسيون. هو في الحقيقه الانسان يحفظ غير وحده والثانيه يدير ليها وصفه المثلث. صافي؟ يلا باش باقي كاع اون سيل كاركتيرستيك ونحبس. ولا غادي نخلي دو كاركتيرستيك je vais les enregistrer avec un autre nom puisque mon portable il peut se décharger à tout moment. Oui. Vous avez compris ça? Donc voilà les caractéristiques. Il y a des caractéristiques U max, U efficace, وكاينه لا بيريود تي كتحسب باش كيعاود نفس القصه، وكاينه لا فريكونس كتحسب. فهمنا؟ وي وي راه قال لي ان سور تي افيك لا خروجي ليا لو بورتابل.